بنيات خوات ابو يزن الرقاوي العقرب الديري على المايك، عمكم المهيب الديري متشلبط على كس اخت ابو يزن الرقاوي. اصعد من بالوعت ام العيور ابو يزن الرقاوي، الليلة نيت اختك بسب حمادة، العير بكس امك احسن من الوساده، انيت اختك المنيوكه مياده، ابن بالوعت ام العير، الليلة نيت اختك وحط بكس امك السيمه، شرف اختك الليلة براس بيا بيده، ابن بالوعت ام العيور اخو السمينه، والله لنيت اختك ابو يزن الضرطاوي، والله لنيت اختك واحط بكس امك العلة، انيت اختك المنيوك واحط بكس امك القلة، ابن بالوعت ام العيوره لنيت اختك انا وعبد الله، اصعد ابن بالوعت ام العيوره، ولك ابو يزن الرقاوي انا نيات خواتك وعمك العقرب الملقب وحش السعودية، انيت اختك يا خلقحبه يا ابو يزن الضرطاوي الخال علي، انت يا ابو يزن الضرطاوي فرخ وما تقدر علي، ابن بالوعت ام العير، ولك لنزل قرب ايري على قحبات الرقة وعلى الشراميط خوات ابو يزن الرقاوي، انيت اختك المنيوكه وانا عمك علاوي، احط بكس امك الخصاوي، ابن بالوعت ام العير، ولك اصعد اخو القحبه ولا تخاف، انيت اختك المنيوكه واضرب اختك بالحاف، ابن بالوعت ام العير، والله لنيت اختك يا اخو القحبه على الصخر، اجيب الظهر على كس اخت اخو القحبه ابو يزن الرقاوي، الظهر مدري العصر، ابن بالوعت ام العيوره، الليلة حصر خواتك بالزاوية حصر، انيت اختك المنيوكه وهاخذ اختك على السحاره، انيت اختك المنيوكه الجراره، العير بكس امك وفواره، ابن بالوعت ام العيوره، ولك اخو القحبه انيت اختك وعلى اخت اللي يشد على يدك، العير بكس اخته بيزن الرقاوي بلكي يفيدك، ابن بالوعت ام العيوره، دي ولك حيوان ابن الحيوان، شي اكيد العقرب الديري دعس على شرف الرق.